ما تاخذي ضغط التفكير. يا معوده شو اصير انا؟ ما تقولي لي اقيس ضغط التفكير لو ضغط الناس. ثاني لا تسوون بيه؟ غير اطبخ بيه. شنو؟ اطبخ بيه. ليش هو بس للطبخ؟ لعد لشنو؟ لك بابا بيه استخدامات اخرى. ما هذا صار لي 56 سنة بالمطبخ، قضيت عمري اطبخ بهذا. 56 سنة؟ نعم. شنو لازم كنت تطبخين الهتلر؟ لك بابا هذا بيه استخدامات اخرى. شنو؟ يقتلون بيه. هذا؟ طبعا. معقولة؟ طبعا. عشت هاي الحياة كلها مخدوعه، صار لي 67 سنة اطبخ بيه بس. ولك انت خبله، قبل شوي كنت 56 سنة. ها شبيك باسم من وقت دا يمشي انت ما تحس لو شنو؟ اوه نسيت بابا، هذا يتعاركون بيه. هذا؟ طبعا. هسه راح اراويك الحلقة اللي يتعاركون بيها بالتفكير. اعزائي المشاهدين، انا ما اريد احرق الحلقة، اول شيء اقول لكم السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم، وان شاء الله ايامكم كلها افراح ومسرات وضحك وشفاكير. وراح نراويكم حلقة جديدة من برنامج ضغطك صعد. ولك بصوت عالي، برنامج ضغطك صعد. شوف الحلقة. مساء الخير اعزائي المشاهدين. مساء الخير اعزائي المشاهدين. مساء الخير اعزائي المشاهدين. مساء الخير اعزائي المشاهدين واهلا و شاهد خل اقدم الحلقة مثل من الشمس صقعتنا. يلا. مساء الخير اعزائي المشاهدين واهلا وسهلا بكم وحلقه جديدة من برنامج ضغطك صعد. احنا راح ندخل لهذا المحل، هو يمكن يبيع اغراض مال المطبخ ما ادري شنو. انا راح اسوي لقاء ويا صاحب المحل. okay. وبعدين نشوف اي زبونه شو تسوين؟ تقطينها تبوقينها. حلو. حتى شنو تصعدين ضغطها. حلو. بس احنا برنامجنا ضغطك صعد، شو نسمي البرنامج؟ قولهم وياكم برنامج جهز مطبخك. جهز مطبخك؟ قبل اكو واحد ما مجهز مطبخه؟ okay. غير اسم. لا عاد رب ابنك. احترموا نفسك، شنو قابل نتحرش بيش ابني؟ اسم البرنامج قول رب ابنك. خلينا نسميه قارورة العسل. تعرفين شو قارورة العسل؟ طبعا. مالك؟ شيشة مال طرشي. قبر، ليش هاي القارورة المرة يسمونها قارورة. okay. يلا يلا تعالوا ويانا اعزائي المشاهدين. انتم وين جاي؟ روحي بعدين تطبين. شو ابوك؟ بعدين من نكمل اللقاء ويا الرجال، من تشوفيني احكي ويا بنيه بوقيها. okay. يلا اعزائي المشاهدين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ مرحبا. شو اخبارك؟ الله يعزك حضرتك حبيبي. صاحب المحل؟ ان شاء الله تفضلي. شكرا جزيلا. احنا بس نريد نسالك كم سؤال حول التقشف والازمة المالية اللي تمر بالبلد. حقيقة اكو تردد يعني مواطنين. قصدي سؤالي، تاثرتوا بهاي الازمة المالية؟ اكيد اثرت يعني 80%. انت بالنسبة للعمال مالتك والشغالين هنا، هم قدرت تقص من رواتبهم؟ اكيد اذا اكو شغل نقدر نزيد، اذا ماكو شغل لا اكيد نزلنا احنا من نزلتوا. قدرت تبطل من العمال؟ لا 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 حقيقة لا. ابد؟ اصاحب عوائل، ناس عندها يعني ارتباطات، فما نقدر. بارك الله بكم. ممكن تسمح لي اني اسوي لقاء ويا الناس؟ اكيد خذ راحتك. شكرا جزيلا. ما عرفت حضرتك؟ انا علي. اهلا وسهلا بك. مرحبا. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ اهلا وسهلا. شلون الاحوال؟ الحمد لله بخير. ممكن اقدر اسوي وياك فيش لقاء بسيط؟ مشكلة استاذ، بس استاذ ممكن اخذ صورة وياك؟ طبعا اكيد، بس ورا اللقاء. ان شاء الله. اهلا وسهلا بك. ما تعرفنا بحضرتك؟ ام ايفان. هنا شوية من الكاميرا. ام ايفان؟ ام ايفان. اهلا وسهلا بك. مرحبا. اهلا وسهلا. استاذ باسم، ممكن صورة؟ شلون استاذ؟ هلا حبيبي، بس اكمل اللقاء. يلا كمل اللقاء. اللقاء عندكم. يلا عيد. ما تعرفت بحضرتك؟ ام ايفان. اهلا وسهلا. ام ايفان. ام ايفان، احنا برنامجنا اسمه قارورة العسل. يعني قارورة العسل تعرفين مو هاي مال قارورة مال العسل. تفضلي اختي. صورة. وقف بلا زحمة عليك. مو قلت لك بس اكمل اللقاء بلا زحمة. يا معود هي صورة، ايش صار عليك؟ هو لقاء. يلا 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 طيب. لا لا اقولي. شنو؟ بالغلط. تفضلي. شكرا. اخي عندي لقاء. بالخط وياه انا بس. وين الانتاج وينهم؟ استاذ انت فنان ونحبك على راسي ونتابعك بالتلفزيون، بس انا مو بالخط وحده بس وحده. قلت لك اتعلم الطق صور كان ستة ولا هالمذله هاي. بنشر بقوة اسوي. شكرا. على راسي على راسي، شرفتونا. ما قلت شو زحمة هذه الوان؟ موجودة الوان. okay شكرا. هذا ست، هذا حلو، هذا. استاذ بس بلا زحمة عليكم اخوان، بس نريد نسوي لقاء، تقدرون نريد نشتري. اي من هناك بلا زحمة عليك. لا استاذ خذ. استاذ خلي يكملون مشتراتهم ونسوي لقاء، مو مشكلة. استغفر الله. ما تعرفت بحضرتك؟ ام ايفان. ام ايفان. ام ايفان، احنا نحكي على قارورة العسل اللي هي المراة الجميلة الشفافه. تتاثرين، يعني انت تتاثرين اذا مثلا زوجك غلط بحقك؟ اي طبعا. ليش؟ لان انت قارورة مثلا؟ استاذ هي بصراحة كلمة قارورة يعني ما اعرف شنو مع الغذاء. ما تعرفين بس شنو معناها؟ صدقني انا اعرف شنو معناها؟ مال عسل، مال مربى، مال معجون. انت معجون على العشاء. لا قصدي القاروره هي المراة سموها القاروره، مو الرسول الف الصلاة والسلام عليه قال رفقا بالقوارير، القوارير شنو؟ النساء. بس القوارير يعني مو السمينات، يعني اذا يصير ندبه ما تطرش. يلا عمي راح نلغي كلمة قارورة. قلتي لي تتاثرين بزوجك اذا غلط بحقك او فد شيء. اي طبعا. طلقينه يطلقك؟ اعتيادي هو يطلقني، بس انا لا ان شاء الله ما تطلق. احنا نشكرك على هذا اللقاء وشكرا جزيلا. اشكرك استاذ. استاذ ممكن اخذ صوره وياك؟ صرتيني مثل هاي المزعجة هاي الممله. يعني اذا امكن. يلا على راسي، يلا على راسي. شدوني على تليفونك؟ جنطتي كلها راحت. شنو؟ جنطتي. شوفيها وين كانت، يعني وين خلت انت؟ انا هنا متاكدة خليتها قبل ما تبدا اللقاء وياي. انت خلي جنطتك هنا؟ طبعا انا مخلي جنطتي هسه هنا كانت بيدي. خاف هاي البنية المزعجة كانت هنا هي اخذتها، يمكن شفتها. يمكن هي، ما اعرف. جوز وياك استاذ، جوز وياك. لا لا مو وياي استاذ، استاذ توقفي لي استاذ صاحب المحل بلا زحمة عليك. جنطتي وين راحت؟ بلا زحمة عليك، هاي البنية كانت هنا. جنطتي وين راحت؟ بس اوقفي لي اختي بلا زحمة عليك. البنية كانت هنا اخذت وياي صور هسه. موجودة؟ بس شوفها. شوفي جوز هي. انت اكيد تعرفها. لا صدقيني ما اعرفها. لا لا اكيد تعرفها. لا اقول لك صدقيني ما اعرفها. اكيد تعرفها ومتاهم وياها. شوفيها يا عين، ها شنو؟ لا لا عيب. شنو تعال شوفيها استاذ، انا جنطتي هنا عفتها. شوفيها وين البنية؟ تعالي تعالي شوفي، تعالي شوفي هنا. بس لا تلعب. هذا هذيك هذيك هذيك. تعالي يا بنيه. تعالي تعالي. تعالي تعالي. شك شك شك. يا جنطة. هذا ايش بيه هذا؟ هذا ايش بيه؟ جنطتي ايش بيها؟ والله صوتكم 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 صوتكم. هاي جنطتك؟ هي هاي جنطة، هي هاي. عوف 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 عوف، لا تضربه لا تضربه. خل احكي وياك، خل احكي وياك. بس لحظة بس لحظة بس لحظة بس لحظة. مو جنطتي حبيبي، جنطتي. بس لحظة بس تعال بس بس تعال تعال بس تعال بس اعطيني اياها، بس اعطيني اياها، بس تعال بس تعال بس لحظة بس. عوفه عوفه عوفه. هاي جنطتك اختي. هاي جنطتك؟ عوفه. كسرتين، اخسر لي اياها، اخسر لي اياها. لحظة لحظة استاذ، لحظة بس خلينا نشوف من يقول جنطته. وقف استاذ. جنطتها. انت منين ليش هاي الجنطه؟ شنو انا مش شايله جنطه، هاي جنطتي. شنو؟ اي متاكدة جنطتي، متاكدة متاكدة. هسه حطلع الموبايل مالتي واشوف. بس يابا كذابه كذابه ختولي. بس لحظة بس لحظة بس لحظة بس لحظة. جنطتي ماما انت اخذتيها. وانا جنطتي وين لعاد؟ من يقول جنطتك؟ من يقول جنطتك؟ ما ادري انا شوفي وين انتهتها. انت من يقول جنطتك؟ استاذ جنطتي هسه ايش خاله بيها؟ خلي بيها موبايل وشغلات خاصة الي. لحظة استاذ، لحظة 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 لحظة. خليني اتاكد. اما انا سايق ابو التاكسي. واقف من لقينا الجنطه عند زوجتك؟ هاي زوجتك؟ ما اعرفها. مو رجلي، ابو تاكسي. هذا ابو تاكسي؟ اي ابو ايش عنده يفتر وياك؟ ابو الخط مالتي. ايش عنده يفتر وياك؟ عمو هذا كسر هاي مالتي. بس تعال انت عندك امن هنا؟ عندك امن؟ موجود امن، الكاميرات كلها موجودة. وقف وقف وقف، هو كسر مالتي، هسه يكسر لي هاي. اخي انت بايق جنطه شنو؟ ما بايقاني، ما بايق. اشو انتم ما تعرفون تحجون بايقين شنو؟ منو بايق جنطه؟ بعدين هاي جنطتي. شنو؟ من يقول جنطتي؟ جنطتي. من يقول لي جنطتي؟ لا انا وين جنطتي؟ اكو يطلع لي جنطه؟ انت طالعه بدون جنطه شو ادري بيها؟ بس زين تعال تعال اختي تعال. انت ايش خاله بجنطتك؟ ايش خاله؟ جزدان. تشتكين عليهم؟ okay okay okay. شرطه. ما بايق انا، ما بايقه، هي باقتها، هي باقتها. شو ما بايقها؟ انت بايقتها؟ حرامي انت هاي الاخرى. انت شنو مو عيب عليك تبوقين؟ جنطتي ايش هي؟ فرحانة شايله جنطه حتى سحاباتها ما تنفتح. بس لحظة اختي، زين من يقول هاي جنطتك اختي؟ شنو هاي جاي اسوي؟ هاي جاي اسوي؟ لا يا معود. جنطتي تعال جيبيها ليش؟ يا معود بس اسمعي بس اسمعي، من يقول هاي جنطتك؟ لا صارت بالشفاكر، بس اسمعيني صارت بالشفاكر. لا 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 اختي لا بلا زحمة عليك، بس اسمعيني بس اسمعيني بلا زحمة عليك. يا معود عوض شفتي كاميرا خفيه، كاميرا خفيه، كاميرا خفيه، كاميرا خفيه، لا لا يا معوده كاميرا خفيه، كاميرا خفيه. انت سامعه ولا؟ كاميرا خفيه يا معوده ام ايفان، كاميرا خفيه خرب لي عورتني بالتشفشير. انت تطبخين؟ اعتذر من. والله عبالي حقيقة. انا شو راح تقدرين مني؟ انت شو تبوس منك كأنك خشب. تعال عين ام ايفان، احنا نعتذر من عندك. شادي هنا اللي موتني. ما يخالف ما يخالف ما يخالف. اعزائي المشاهدين، نعرض الحلقة عادي؟ بس عينك على الكاميرا. ام ايفان، احنا سوينا بيك هذا المقلب بس على مود نوصل فكرة للناس، اكو اشياء سلبية تصير بالشارع. يعني ده عادة المراة، ويسمعن النسوان هنا خواتي، من تجي تدخل للسوق تنسى نفسها، لو تعوف ابنها على صفحة وتروح تتسوق، لو تشمر موبايلها، لو جنطتها. هسه صارت لك عبره؟ برنامجنا اسمه ضغطك صعد، ضغطك صعد؟ صعد اصلا صعد. صعد والتفكير هذا اللي موتينا به. ادري الطبخين شاي تفكيرك تفترين شكو. احنا نعتذر من عندكم. نسمعها نكتة باسم. اسمعك نكتة حتى ترتاحين؟ نسمعها نكتة. ماي. اكو فد واحد قال لامه، قال لها يمه راح اشتري لك موبايل. قالت له شو اسوي بيه؟ قال لها يمه يفيدك الموبايل. قالت له انا منين لي رجلين حتى تشتري لي موبايل؟ قال هو جاب الموبايل على الرجلين. قال انت ما شايف خواتك من يدق التليفون يروحون عليه ركض. نعرض هاي، نعرض هالحلقة؟ عادي استاذ، بس مو يعني مباشر عقب يصير عندك ضغط تقول من وراكم. لكن ما اشوف اتذكرك. بس انت يعني ما شاء الله عليك استاذيه بالعرك، ضربتيني ضربتيها. اعزائي المشاهدين، احنا نعتذر من عندكم ونعتذر من الاخت ام ايفان، بس هاي رسالة نوجهها لكم، بس مو بالتفكير. لا تقرن جهالك بالتفكير تركضون. ابقوا ويانا وحلقه اخرى من برنامج خلينا ننهي. حلو مرتب. اي نختمك بيوم عرسك. ابقوا ويانا وحلقه جديدة من برنامج ضغطك صعد. هذا البرنامج.